السلام عليكم والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى السلام. نكملوا مع الفيديو تاعنا. شنو كنا نشوفوا؟ قلنا من تكون دو ديمونسيون وعندك لي فاريابل سون انديبوندونت، يعني محصورين ما بين أعداد ما عندهمش علاقة مع بعض، ماشي كيما راك تشوفوا هنا إيكغيك عندها علاقة انتيغري سويفون إكس ومن بعد إيكغيك ولا إيكغيك بعد عاد إكس كيما شفنا هنايا. هاي كيف ميم هنايا من عندكم لي بورن لازم في التالي تكون عندكم ريزيلتا عدد، ما يكونش عندكم كونستانت. حرزوا ردوا بالكم هنا، يعني تخرج لك حاجه بالاكس ولا بالايكغيك هادو باسكو لي بورن راهم اعداد، يعني لي بورن راهم كشغل ثابتين كاملين، يعني في التالي كي تانتيغري وتكمل لازم تخرج لك ريزيلتا عدد. في السوا في الانتيغرال دوبل وبيان تريبل باش ديروا حسابكم. انا سهلتها عليكم، قلت لكم اللي يكون محصور ما بين اعداد يعني ثابتين هو اللي انتيغروه التالي. هذا ما كان، يعني هنا في هذه الحاله انتيغري بس فعليا للايكغيك وبعد عاد الاكس، يعني نستعمل هذه صاي، وبيان انتيغري بالنسبه للاكس وبعد عاد الايكغيك. نجم هاد الانتيغرال هذا الدومين نبدله، ما يعجبنيش نبدله، نديرو خد اخر نرد الايكغيك محصور ما بين زوج اعداد ثابتين، والاكس رده محصور ما بين دو فاريابل، زوج صوالح لي ديبون دو اكس، هذا ديبون دو ايكغيك. معليش ما نسبقوش الاحداث، نجي نديرو ان اكزومبل خفيف من الحاله. شفنا احنا الحاله الاولى من يكونوا سون انديبوندونت، يعني يعطوني ضرب، يعطي في دو ديمونسيون يقولوا كيما هاد السيرفاس هكا، يعني هاد هاك كيما راه الورقه هاد الدومين صاي حاجه سيرفاس ماهيش ضربات. نجي بار اكزومبل نرسم هاد الجراف تاعي. صاير انا في البارتي الزاوجه من يكونوا ديبوندونت، يعني الانديبوندونت هذه سهله اللي شفناها في البارتي الاولى. عندي كاش دومين دو ديفينيسيون، هذا دي دو ديفينيسيون يكون معرف اكس ايكغيك دو فاريابل في الار دو ديمونسيون تال كو لو اكس محصور ما بين الا والبي. فيكسيت الاكس كشغل الاكس حطيته محصور ما بين زوج اعداد او بهادو اعداد كونستون 4 7 20 12، اي لو ايكغيك يكون محصور ما بين جي ان دو اكس، يعني فونكسيون كي ديبون دو اكس معناها ماشي كونستانت هذا، اي جي دو اكس، يعني فيكسيت الاكس ودرت الايكغيك محصور ما بين اعداد لي ديبون دو اكس. شنو نجي ندير هنا في الحاجه الاولى؟ نرسم بار اكزومبل الفونكسيون تاعي جي ان، هذه جي ان صاي، ولا بيان جي دو. بيان نرسم الفونكسيون تاعي بار اكزومبل الزاوجه، هاد التقاطع نتاعهم نسقط هنا فيكسيت الاكس هال ا، نسقط هنا هذه بارتيكول هال بي، هذه شاهي جي دو اكس، اي بيان هذه جي ان دو اكس صاي. نشوف باش تبان لكم بالكولار مليح، هذه هي جي ان دو اكس وهذه جي دو اكس. سي بون، ها هو الدومين دو ديفينيسيون تاعي. شوفوا كيفاش خرج لي دروك الان، هذا هو لو دومين دي. دونك الانتيغرال باش نخدمه هنا نخدمه بالسي فعليه من لا. الانتيغرال تاعي الاول كي غادي ندير الانتيغرال دو فونكسيون تاعي، بار اكزومبل عندي ان فونكسيون اف دو اكس اي، كي غادي ندير الانتيغرال دو ا للبي نتاع الانتيغرال دو جي ان دو اكس تال جي دو اكس، باسكو هادو زوج تاع لي فونكسيون فيهم فقط سالمون ديبون دو اكس، دو اف دو اكس ايكغيك. باش نانتيغري واش انتيغريت الاول بالنسبه لايكغيك دونك دي ايكغيك، بعد لي يخرج لي كامل دي اكس. علاه؟ باسكو غادي ندير الانتيغرال بالنسبه لايكغيك، الايكغيك غادي يختفي يولي قاعد الاكس صحيح، باسكو غادي نعوض في بلاصه الايكغيك هاد القيم اللي هم فيهم الاكس، يعني يعطيني حاجه ديبون دو اكس. بعد كي ندير ديك الحاجه ديبون دو اكس نانتيغريها سويفون اكس ونعوض لي بورن كونستانت باش يعطيني حاجه كونستانت في التالي. هذا هو الفكره نتاعي. يجيني واحد فيكم يسقسيني يقول لي هاد الانتيغرال الدخلاني الاول بالنسبه لايكغيك جاه صعيب، ما عرفش يخدم به، باسكو كي يكونوا في الانتيغرال دوبل نتاعنا من يكونوا لي فاريابل ديبوندونت، يعني عندهم علاقه ديبوندونت معناها ماشي مستقلين،
يعني عندهم علاقة مع بعض. الشهي هذه العلاقة أنك تنجم تكتب إكس en fonction de Y ou bien Y de fonction de X. يعني هذا الدومين عطاه لك البروف ما عجبكش نتايا، علاه ما ساعدكش في الانتيغرال، جاك الانتيغرال صعيب هذا الاول، يعني باغي تبداها بالاكس بعد عاد دير تاع الايكغيك باش تسهل عليك. شا غادي ندير كلشي من الكراف، هادي لا بارتي كور. شا غادي نشوف هنا كون نسقط هنايا كي غادي نلقى نسقط البوان الاول نسميه باغ اكزومبل سي، ونجي نسقط البوان الزاوج نتاعي نسميه دي. صاي بيان سي دي. شا غادي ندير؟ غادي نكتب الدومين دو ديفينيسيون. شوفوا كي غادي ندير له دومين دو ديفينيسيون دو اكس فيرغيل ايكغيك ابارتونون ا ار 2. هادو سامبل، هادو كاع دايما يتعاودوا. دو ايكغيك غادي يولي محصور بين سي و دي. هاني فيكسيت الايكغيك، دائما اللي نفيكسيه تشوفوا كيفاش غادي ندير. كي انا ندير تبعوني كيفاش خرجت هاد لي بورن انا الاول. يعني كون يعطيك الجراف ويقول لك خرج لي الدومين تاعي، كي دير فيكسيت اللي تفيكسيه هو اللي تعطيه الاعداد الكونستانت، يعني هو اللي تانتيغريه التالي. فيكسيت الاكس هنا باسكو هذا سي اكس وهذا سي ايكغيك بيان سور. فيكسيت الاكس باش كي نفيكسي الاكس شندير نقعد نطلع باش تلاقيت بالفونكسيون تاعي جي ان دو اكس، يعني ايكغيك يكون محصور بين جي ان دو اكس. ومن بعد راني نطلع شات لقيت الفونكسيون الزاوجه اللي هي جي دو اكس. صاي جي دو اكس. فهمتوا كيفاش رانا نخدمو؟ ها هي جي دو اكس. استغفر الله. دونك بديت نمشي وصلت للجي ان دو اكس. ها هو هذه هي ديرها بالاخضر. ومن بعد كي جيت نطلع باسكو راني فيكسيت الاكس، راني نطلع اي نقطه نديها من الاكس. كي نجي طالع نبدا الايكغيك تاعي غادي يبدا لي بالجي ان دو اكس، ومن بعد يطلع يتضرب لي بهذا تاع جي دو اكس. صاي دروك انا ما عجبتنيش هذه، على بها قلنا نانتيغرو الاول الايكغيك باسكو راه الايكغيك ديبون دي دو فاريابل اللي هما بالاكس اللي هما ديبون دو اكس. ومن بعد عاد الاكس راه مفيكسي. شندير انا باين نخدم الدومين الزوج، دائما يولي عندهم زوج تاع لي دومين. فيكسيت الايكغيك، جو فيكس لو ايكغيك. ها هو لو ايكغيك تاعي، جي فيكسي لو ايكغيك بين اكس بين سي و دي. وش ندير كيما هنا كنت نطلع منا نقعد نمشي منا من لو با فيغ لو هو، ومنا من لا غوش لا دروات. دونك شا غادي ندير فيكسيت لو ايكغيك من سي لدي، اي لو ايكغيك لو اكس تاعي كيولي فونكسيون دو واش يجي جاي منا اوب غادي يتصادم لي بالجي دو اكس. صاي غادي يتصادم لي بالجي دو اكس. ومن بعد كي غادي يدير منا يمشي من بعد عادي يتصادم لي بالجي ان دو اكس. يعني نديرو جي دو ومن بعد كي يتصادم لي منها اي نقطه نديها منا يبدا بالايكغيك ومن بعد عاد يبدا بالايكغيك ومن بعد عاد منا. صاي يبدا يعني دائما راه يبدا لي بالجي دو ومن بعد عاد يمشي لي للجي ان، بعد عاد جي ان. مي هنا كي ديبون دو ايكغيك، هنا ديبون دو واش دو ايكغيك. يعني هادو جي ان و جي دو غادي ندير شونجمون نردهم بالنسبه لايكغيك. ندو ان اكزومبل خفيف برك هادي على هادي كاين اللي ماش فاهمها كيفاش نردو من جي ان. باغ اكزومبل هادي جي ان دو اكس هي باغ اكزومبل اكس كاري موان 2، والجي دو اكس وما يعطوكم دي فونكسيون سامبل ساهلين، وبيان كاع ما يعطيكش فونكسيون سهله هذه نورمال ماشي حاجه. وجي دو اكس هي اكس موان 1. صاي انا راني درت كيما هكا، هذه غير من راسي مانيش كاع نتعلق بهادو، راني غير نوريكم كيفاش تخرجوها بالنسبه للايكغيك. قلنا باغ اكزومبل الايكغيك تاعي راه محصور بين جي ان دو اكس اكس كاري موان 2 و اكس موان 1، وهكا يعطيك. يعني كي تشوف فونكسيون معناها راهم دي فاريابل ان ديبوندونت على الاكس و الايكغيك راهم حاضرين مع بعض. الايكغيك راه عندها علاقه بالاكس. صاي كي غادي نديرو ايكغيك ايكالا، دائما قلنا نقولوا يساوي هذا في لابارتي الزاوجه ايكغيك يساوي هذا لابارتي دونك يولي عندي ايكغيك ايكالا اكس كاري موان 2 وعندي ايكغيك ايكالا اكس موان 1. كيفاش نخرج انا جي دو ايكغيك هادي وكيفاش نخرج جي ان دو ايكغيك؟ كيفاش غادي ندير فيكسيت لو اكس، دونك فيكسيت لو اكس تما راني فيكسيت لو ايكغيك تما غادي نخرج حاجه ديبون دو اكس. شندير نجي نخرج منها اكس ونخرج منها اكس، هذا مكان. دونك هنا اش غادي تعطيني اكس هي كنخلي الاكس تولي لي ايكغيك وندي منها الان بلس 1، هاني خرجت حاجه ديبون دو اي. وهنا اش غادي ندي غادي تولي لي لو اكس ايكالا
لا غاسين دو إيكغيك بلس 2. هذا ما كتبش كلها إكس كاري. صاي متفقين؟ سي بون. ونجي ندير ها هما هادي جي، ها هي جي دو إيكغيك، هادي شكان هادي جي ان، دونك هادي تولي لها هادي هي اللي كانت هنا. دوك شي يولي لي لو إكس نتاعي هادي جي ان، هذه هي جي ان باسكو هي اللي حنا خرجنا في الجي ان ولقينا هنايا باللي حنا جي دو، تسمى هذه جي ان هي هذه جي ان، تسمى هي اللي تجي لي هنا. صحيح باسكو لقيناها ها هي وين هنا. دونك تولي لا غاسين دو إيكغيك بلس 2 وهنا تولي لي إيكغيك بلس 1. دونك ها هو الدومين تاعي الجديد كي رديت فيكسيت الإكس إيكغيك وعوضت الإكس. دونك الانتيغرال دوبل تاعي شا غادي يولي لي الانتيغرال نتاع من سي للدي نتاع الانتيغرال اونتر هيا ندير حنيشان اكس إيكغيك بلس 1 واش إيكغيك بلس 1 حتى الغاسين دو إيكغيك بلس 2. واش درنا فونكسيون تاعنا سويفون اكس تسمى اف دو اكس إيكغيك دي اكس اللي لقيناه شنديرو له دي إيكغيك. هذا هو تيورام دو فيبيني. دير انتيغرال سامبل مهما كيفاش يعني غير بريميتيف ومن بعد غير كي تبغي تعوض لي بورن تعوض هادي عاد ناقص هادي كما كنا تعرفوهم في الانتيغرال اللي يخرج لك كامل غادي تعاد انتيغري بالنسبه لسي. كيما هنا هذا يجينا صعيب علاه باسكو من بعد مين تعوض غادي تعوض قيم فيهم. شوفوا الغاسين دو إيكغيك بلس 2 هذيك تبغي دير ليها بريميتيف نتاعها غادي تجيك صعيبه على بها خدم بدي. دونك انت وحدك تبان لك سواء تخدم بالدومين الاول سواء تخدم بالدومين الزاوج. دونك هذا هو لو تيورام دو فيبيني. مورا الفيديو هذا ان شاء الله غادي نديرو كالكو زيكزامبل كيفاش يعطيك ليكزامبل كيفاش تحسب يعني يعطيك الدومين وبيان يعطيك دي بوين باغ اكزومبل يعطيك بوين كيبغي يعطيك دروات ترسم دروات هكا دروات مثلا واحد داير هاك وواحد داير هاك ها هو التقاطع نتاعهم. هيا وتشوف البوين باغ اكزومبل دي بوين ا احداثيات يعني 1 0 1 2 باغ اكزومبل ويعطيك هنايا البوين بي وبوين سي. هيا كي تربط ترسم لي بوين تربط بيناتهم يعطيك الدومين تاعك. هادو كاع ندوك نشوفو اكزومبل عليهم. فاريابل كي يكونوا انديبوندونت عندك زوج حالات كي يكونوا ديبوندونت عندك زوج حالات سواء تفيكسي واحد وتخرج الاخر بدلاله الاول عن طريقه الجراف وبيان ما ساعدكش الدومين هذا الاول دير بالدومين الزاوج. والصلاة والسلام على أشرف الخلق وسيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله. دمتم في رعاية الله وحفظه.